التضارط في المجالس. أي واحد تشوفه يخرج الريح أمام الناس اعرف بأنه لوطي. والله يا شيخي هون الأجانب عندهم الفص يعني مثل المرحبا هيك عادي، قاعدين بالشغل، واقفين مع رفقاتهم كذا، بيقولوا إنه يعني الواحد ما لازم يحبسه. والله هداك اليوم كنت واقفة مع جارتي، فجأة لقيتها عملت يعني مثل ما أنت عم بتقول، وطلعت هيك في قال ما بعرف شو أكلة بس كتير منفوخة اليوم، wow. طبعا أنا من الريحة صرت عوي، بس عندهم إياها شي طبيعي. يعني هو بالمجمل الشعب الغربي عنده الضرطة عادية. معقول كلهم جيات؟ wow ما بعرف، بس يعني بصراحة أنا حسيت إنه يعني الشيخ أخذ موقف شخصي شوي. ما بعرف، ممكن حدا مفسي قدامه وخانقه يعني لحتى هالقد زعلان، حاسسته كتير زعلان، ما بعرف. المهم اعمل mention لصاحبك الضراب وقول له اكتشفنا ميولك، وشكرا.